هذا المرة حطيت الرحال تاعي بولاية عنابة، وكانت عندي الزيارة الخاصة لأحد الأصدقاء والأحباب اللي هو وسام لاكاروب، اللي عنده قارب وقوارب يجول بهم جولات سياحية للزوار. ومرحبا بكم في كل وقت. السلام عليكم. الوجهة هنايا كانت لجنان حمدان، اللي من أحسن الأماكن اللي تقدروا تزوروها، تزوروها عائلات وقادرين ديروا تخييم. وكانت زيارة مفاجئة، وشفت بلي جنان حمدان متميز عن الشواطئ الأخرى. السلام عليكم. السلام. حكينا الأجواء هنايا. هذا جنان حمدان يقولوا له خويا. جنان حمدان هذا. هذا جنان حمدان. كيفاش الأجواء هنايا في جنان حمدان؟ والله normal هنا c'est plage familiale. نقعدوا نشوف هذا les familles تبع بان الامور واضحة. نهرب شوية من الغاشي تاع الشط ومنا يسهر. تعقب حتى ساعة من زمان تشبع كانك قاعد اليوم كامل. الناس يتساءلوا هنايا est-ce que يعني شاطئ يعني aux familles.